ازيكم يا احلى بنات في الدنيا؟ النهارده ان شاء الله فيديو جديد هيفيدكم باذن الله، للي عنده طبعا مشكله في رص غساله الاطباق، انها ما بتاخدش مكان يعني في الحلل وكده. بالنسبه للناس اللي بتسال هي بتغسل حلل ولا لا، ايوه بتغسل حلل وبتغسل بلاستيك، بس نوع بلاستيك يكون قوي، ما يكونش اللي هو الضعيف، لان بيسيح. بتغسل بدرجه حراره عاليه فبيسيح جواها، فلازم تتاكدي ان هي البلاستيك بتاعها يكون، البلاستيك بتاعك يكون صحي اللي هو يتحط جواها يعني وكده. بتغسل جميع الحلل الا الحلل الالومنيوم، لان بتغسل بدرجه حراره عاليه، وطبعا الالومنيوم لو غسلناه بدرجه حراره عاليه بيسود. ولو انت شغلتها باقل درجه حراره برضك مش هيغسل حاله. بالنسبه لموضوعنا، عايزه اقولك قبل ما تعملي اللي هقولك عليه تتاكدي من خطوه واحده. الاولى هي انك تعملي الرشاش بتاعك كده، عشان طبعا ما تكونيش حاطه كام حله فوق من بعض. وبعد كده تيجي الرشاش ده يجي يلف هيتخبط، يعني ممكن حاجه توقفه فمش هيعرف يغسلك حلو. فلازم بعد كل ما ترصي حاجه تبداي تعملي الرشاش كده. لو لف معاكي خلاص هيقدر يقول اللي هو ايه يغسلك الجزء اللي فوق، واللي برضو هيبدا يتحرك معاكي كده. برضك ما ننساش اللي هو اللي تحت ده برضو، شوفي برضك لازم يلف معاكي كده زي ما انت شايفه كده، ما ينفعش حاجه توقفه اهو. طيب لو انت بيطلع معاكي المواعين مش نظيفه، هتختبري ده كده، توقفيه كده هو واللي تحت. لو عدى عليه 5 دقايق وما لقيتهوش لف كده وهي شغاله، اعرفي ان هو في حاجه هي اللي معطله لفه كده، فتحسي ان هو في حاجه مكتومه. تبداي تخلعيه بمنتهى السهوله، بتشد لتحت بتخلع، وتبداي تنضفيه بخله اسنان من الفتحات دي، عشان لو في حاجه مكتومه ولا كده، لو ما لقيتوش بتحرك يعني. لازم تتأكدي بعد كل رصة ان الرشاش ده بيتحرك معاكي من فوق واللي تحت، ان ما تكونش في حاجة نازلة لتحت موقفاه، ان هو مش بيتحرك فبيطلع لك المواعين مش نظيفة. الحاجة التانية برضو اللي كنت عايزة اقولك عليها بالنسبة للرف ده، لو انت حاطة كمية مواعين كبيرة فوق من بعض في الرف اللي تحت، لازم تنزلي المستوى بتاع الرف ده. شايفين اللي هو المستوى ده اهو؟ شوفوا، بتنقلي طبعا الدايره دي تدخليها في الرف ده من تحت من هنا. طبعا هو بوطه وبعلة، فانت تقدري تتحكمي في العلو بتاعه على حسب ما انت عايزه، يعني بحيث لو انت هتكتري هنا مواعين 3 4 حلات فوق من بعض، لازم ده يكون عالي شويه ما يكونش واطي، عشان مفيش واحده تقولي ده انا عملت الحلتين ومفيش مساحه. لا، انت بتقدري بتعملي زي ما قلتلك، ان ده بتعمل كده وبتقدري تخلعي خالص. لما تحبي تركبي تقومي مرجعه دي كده مكانها كده، الكبسوله دي. بس هو ده كان موضوعنا، وتعالى ندخل بقى على الفكرة بتاعت الفيديو. وهنا يا بنات عايزة اوريكم حلتين اهو، ماشي، مقاسات مختلفة، يعني لازم يكون المقاس اللي انت تحطيه جوه الحلة يكون صغير. طبعا هما الحلتين طبعا متسخين زي ما انتم شايفينهم اهو. هحط واحدة جوه التانية زي ما انتم شايفين، لازما يكون الحلتين داخلين جوه بعض زي ما انتم شايفين كده اهو. ما ينفعش حلتين ما يدخلوش جوه بعض، لا لازم يدخلوا جوه بعض، عشان المية لما تدخل هنا تحاول برضو تغسل الحلة اللي تحت. اكيد فاهمين قصدي. برضو بالنسبة للبلاستيكات لازم يكونوا زي ما انتم شايفين كده في مسافة بينهم وبين بعض زي كده اهو. طبعا برضو متسخين اهو، هنحطهم ونعمل تجربة عملي قدامكم. انا كمان بغسل المصفى، يعني دي كانت مطرح كبده يعني، وبغسل فيها كبده وكده. برضو بعمل المصفى فوقها حاجه، يعني سواء فوقها حله زي دي، سواء مثلا فوقها مثلا صفايه من اللي هي بتاعه الرز دي. بحط فوق المصفى اي حاجه، لان الميه طبعا لما بتدخل هنا بتوصل للحاجه اللي هي اللي تحت المصفى دي على طول. فتعالوا نحط بقى ونجرب التجربه عملي. هشيل الاول اللي هو بقايا الرز ده اهو. ومعايا هنا يا بنات الغساله بتاعتي، طبعا انا ملياها مواعين اهي عندي وسخه اهي. طبعا الدرج التاني احنا طبعا انتوا ممكن تحطوا الحلل فوق او تحت زي ما انتم شايفين، الحلتين فوق من بعض اهو. هبدا ان انا اكفيهم كده واظبطها اهو. معلش عشان انا كنت بعمل بايد واحده اهي. في الحله التانية تحت اهي، ودين فوقها اهي، حاططهم فوق من بعض كده. وبرضك انت ممكن هتحطي المصافي اهي فوق بعض، او لو زي ما قلت لك ممكن تحطي مصفى وفوقها حله او اي حاجه. وكمان الاتنين بتوع الفشار اهو. هعمل بس الفلاش اهو زي ما انتم شايفين يا بنات، الاتنين فوق من بعض اهو.
هبدأ احطهم برضو كده، وهنعمل التجربة عامل قدامكم. يعني احنا حطينا الاتنين فوق بعض اهو زي ما انتم شايفين. حاولي بس إيه يعني الحاجة تاخد مكان اكتر من كده يعني. طبعا عشان انا عندي مواعين المرة دي كتير فحطهم كده فوق من بعض. صدقيني انا عملت التجربة دي، الحالتين فوق من بعض بينضفوا، وبرضك المصفى دي بتنضف برضو، وكل حاجة بتنضف. وان شاء الله هيطلعوا. اول ما يطلعوا هوريكم هم نضفوا ازاي. والاتنين يعني اللي فوق من بعض بنضافوا مع بعض. بنستغل طبعا المكان ان احنا ما ناخدش مكان في الغسالة اكتر. ولو عندك حلة تالتة بتحط، حلة رابعة بتحط، صدقيني كل ده المية بتوصل له، بس بحيث ان هما كله يبقى داخل جوه بعضه. يلا بينا نشوف بعد الغسالة هيبقوا شكلهم ازاي. وكده يا بنات طبعا طلعوا من الغسالة زي ما انتم شايفين، خلاص اتغسلوا. تعالوا بقى نطلعهم ونشوف التجربة عاملة ازاي. شوفوا ما شاء الله حلوة خالص. اتصفت معايا اللي اتغسلت معايا، وبرضك الصفايه اللي تحت اتغسلت. دي كانت اول واحده. تعالوا نشوف برضك ده. شايفين قدامكم اهي اللي فوق اتغسلت، واللي تحت كمان مغسوله اهي. تعالوا بقى نشوف الحلل. نطلعها يا بنات زي ما انتم شايفين. شوفوا اتغسلت معانا اهي وبقت زي الفل. معلش انا بصور بيد واحده. نطلع التانية اهي. شوفوا برضك مغسوله وحلوه معانا اهي. الفكره ان احنا بنوفر بس مكان في الغساله، عشان ما نحطش مثلا حله كده وحله كده فتاخد معايا مساحه في الغساله. فهما فكره الحاجتين اللي فوق من بعض حلوه خالص اهو. فيا رب الفيديو يكون عجبكم. نشوفكم في فيديو جديد وعلى خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.